اليوم رح نروح على وحدة من أصغر دول العالم. سلام من صفحة سافر مع بيرو. اليوم نحن بسادس أصغر دولة بالعالم وهي ليشتنشتاين، ورح نروح ونزور كمان عاصمة الدولة. العاصمة اسمها فادوتس، وهي كتير كتير صغيرة بصراحة، يعني مثل عنا بسوريا قد صلنفة أو كسب. والعاصمة فيها تقريبا 6000 مواطن بس، وهذا هو الدوار الرئيسي بالعاصمة. يعني بحياتي ما شفت هيك عاصمة بهالصغر. ونحن هون بنص العاصمة، العاصمة فيها بس كم مطعم، كم كافيه، ومحلات بوظة، ومحاطة بجبال وقلعات كتير كتير حلوة. وأكتر شي مشهورة في البلد هي هي القلعة اللي قاعدة على الجبل اللي شايفينها بالصورة. والعاصمة موجودة على الحدود السويسرية، لهيك انتو عم تمشوا هونيك قدران تشوف كل الوقت جبال سويسرا. وهذا الجسر الخشبي اللي شايفينه هون هو الحدود الواصلة بين ليشتنشتاين وسويسرا، يعني انت بس تقطع الجسر بتصير بسويسرا فورا. إذا عجبكم الفيديو دعموني ب like وتعليق ونشر، وسلام من صفحة سافر مع.